عليكم. نبدي وياكم نفس كل مرة، هاي كسرة مالتي، بس نبدي من البداية. يا حبايب قلبي، فدوى اروح لكم. نشوفكم من البداية. هذا الفرخ اسمه كيلاني، بس هو اسمه صوفة حقارة، معروف بصوفة حقارة. سوى رد علي. هذا وين مايك؟ قلت له جايك لا تشرد. حكي حلو. هذا واحد، هذا اثنين، 1-1. اوكي، 1-1، مستمرين كله 1-1. يا حبايب قلبي، والله انا تونست بالبداية 1-1، بس هو هنا أنا خرب واحسن صراحة. انخرط صوفة حقارة. ليش تخرط 59؟ بربك، بربك 59 يا اخي. هذا رابع خضوع، والله رابع خضوع. يوميا كتلك بالنعال، يوميا صلخك بالنعال. هذا كسر مايك يا حبايب قلبي، كسر مايك مالته على 31 كلها تدري.